السلام عليكم خوتنا الصيادين، وين ما كنتو في كامل القطر الجزائري. سلامنا الحار لخاوتنا اللي بوصيادة، خاوتنا الصيادين بكاع انواع الصيد، وخاصة لي سيرف كاستر اللي براتيكو لو سيرف كاستينغ. بون بسم الله. اليوم بغينا نهضروا في واحد الموضوع فيما يخص كيفية اختيار الخيط اللي نعمرو به الموليني، بكرة الصيد. بون باش يكون في علم خاوتنا الصيادين، التكنولوجيا تطورت حتى في مجال الصيد، وخاصة في مجال الصيد بالسيرف كاستينغ. بون وفي هذا المجال نحلو نفتحوا قوس فيما يخص الخيط، باش نكونوا على بالنا باللي لي سيرف كاستر ولا لو سيرف كاستينغ سو براتيك جينيرالمون في لي بلاج سابلو، في الشواطئ الرمليه. ولهذا تلقى الصيادين المحترفين، بون ماشي اللي يستعمل لو فاب ديامتر فو دير محترف، مي لي شامبيون دو موند يستعملوا لو فاب ديامتر pour atteindre des grandes distances. يعني يستعملوا الخيط الرقيق الماكسيموم باش يرموا الثقل تاعهم ولا الطعم تاعهم المسافه بعيده. وفي هذا المجال بغيت ندير ان بتي ميساج لخونا حبيبي خليل، دوموندا على كيفيه، دوموندا على اون مارك باش ما نسيتوش. دوموندا بلوتو اون فا سيتي باسكو سي اون فيديو اللي راه كاين دي مارك، الله غالب ما عنديش كيفاش. il a demandé، طلب باش يعرف بيركلي معروفه، شركه معروفه تخدم لاتريس، تخدم سبيب، تخدم فلورو كاربون، عندها اون تري بون ريبوتاسيون، خيط شباب. مي ننصحك باش تشري، مادابيك تاسي باش تشري لي بوبين اللي يكون فيهم دي غروند كاباسيتي بور غارنير موليني. باش تعمر موليني ب 100 متر، 100 متر تنجم افيك لو طون بلا براتيك بالممارسه راح تولي توشي لي 150 160 170 متر. الوغ كو تعمر مولين نتاعك ب 100 متر ما غاديش تقد دير لا ديستونس، وما غاديش تقد تلبق تاني باش تخدم خدمه نقيه. مادابيك تشري، راه كاين دي بوبين من 300 وطلع 300 500 600 1000 2000 3000 حتى 4000 متر. بون فيما يخص طريقة الاختيار، وهادو نصائح عطاهم لناس ربي يكثر خيرهم، خاوتنا في تونس اللي راهم بدون منازع راهم واصلين لواحد المستوى في السيرف كاستينغ ما شاء الله عليه، الله يبارك. بون ناخذ مثال، هذا التيفون، هذا خيط تيفون تاع الكاليكونان، عنده اون طري بون ريبوتاسيون في وسط لي سيرف كاستر. 014 هنايا كيما رانا نشوفو، هنا 3 كيلو 750 غرام، يجي فيه 3000 متر. ندو مثال، هذا الكاليكونان مسيو خليل، حبيبي خليل، تحكم ابوبري 1 متر متر نتاع سبيب، ابوبري 1 متر مع 1 متر روبون، ولا ما عنديش متر باش نوري لك، ابوبري 1 متر. tu serres le fil فوق ال 1 متر اللي راك مطراسيها في طابله ولا في كاش عبسه، et tu tires le maximum. لو فيل غادي ما توليش فيه ال 1 متر اللي راك مطراسيها في لاطابل، تولي فيه الماكسيموم 1 متر 7 1 متر 8 سنتيمتر. بون هذا الفاكتور. مي كي تعاود تطلق يدك تحس بواحد ليلاستيسيتي، كي تعاود تطلق يدك وتعاود تعبر المورسو اللي كنت هو معبر فيه، داير فيه 1 متر سور لو متر روبون ولا سور لو 1 متر اللي مطراسي سور لا طابل، غادي تصيب فيه ماشي 1 متر، وماشي ال 1 متر 7 سنتيمتر اللي طونديتها، تصيب فيه 1 متر 1 سنتيمتر ولا 1 متر 2 سنتيمتر. هذا فاكتور تسمى عنده ان طون ديلاستيسيتي، عنده واحد كيفاش نقولوا
عنده شكل من المطاطيه. بون لو دوزيام فاكتور تحكم هذاك لو متر اللي عبرته تبليه سور 8 فوا ولا 12 ولا 16 ولا سي با، وتحكه في يدك، تحكه مليح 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 بالجهد. كي تطلقه غادي يعاود يتسرح كي شغل حتى حاجه ما صراتش فيه. وكي يكون في ديامتر شويه خشين يدير دي زيكزاك، مي اون فوا طونديه يعاود يرجع لا فورم تاعه العاديه، يرجع لا فورم العاديه تاعه. سي با ما راش يبان، سي بيان دوماج. دوك نسيو مع نوتر كولور. بون ناخذ باغ اكزومبل، ناخذ مثال اخر. هذا لو كانتا فلور، لو كانتا فلور دو شي يوكي. هذا سي دو 0.22، سي الماكسيموم اللي نستعملوه. 0.22 عنده لا بويسونس تاع 8 كيلو 150 غرام. هذا يلي ان بو يبان كي تحكم الخيط كعرشه هكا، كعرشه ولا مش عارف كيفاش تقولوا بهاد لا فاصون. كي تعاود تطلقو ميم سي برون هذيك لي فورم تاع الزيكزاك، تو تير اون فوا تضغط عليه تكسله، كلشي يعاود يروح. سي ان فاكتور. بون سي ان دوزيام فاكتور اللي تنجم تخير به السبيد تاعك. الاولى قلنا تقيس 1 متر في ليطا نورمال، تو تير تضغط عليه تجبد عليه يدير حتى 1 سنتيمتر. كي تعاود تطلقو يعاود يرجع في حالته العاديه، مي يرجع زايد ب 1 ولا 2 سنتيمتر. هذا الفاكتور الاول. لو دوزيام فاكتور كيما قلت لك تكعرشه مليح مليح، تحك بيدك تبليه مليح وتكعرشه بيدك. من تعاود تطلقه ما تلقاش فيه لي زيكزاك، يعاود يرجع لا فورم تاعي. il ne garde pas لا فورم اللي درتها له. وفي هذا المجال غادي تصيبو بارفوا باغ اكزومبل كيما هذا ان تري بو فيل، هذا سي بور لي زامبيل. وفيه ثاني في النوكاست فيه دي بوبين كبار اللي باش تعمر به تقاردي به الموليني تاعك. هذا سي بون هنايا سي 0.28 يريزيست 10 كيلو. هذا باش نخدمو به لي زومبيل 0.28 صافا. باش هذا تصير مكتوب فيه سين ميموريا اون اسبانيول veut dire sans mémoire. il ne garde pas la forme تاع لي ريسور هادوك ولا ما يفريزيش. ما اون فوا تو تيغ صاي سي بون. ونتمنى يكون الميساج لحقكم خوتنا الصيادين كاملين، اي كومبري خونا خليل حبيبي. نورمالمون خليل حبيبي مسكين يسكن بعيد على البحر، يسكن في سطيف. نحيو ناس سطيف بالمناسبة. مي انسان يحب الصيد، يحب البحر لدرجة مولوع بالبحر، اللي تسيبه توجور يسقسي، توجور يبحث، توجور يحوس يتعلم. نتمنى له التوفيق ان شاء الله يا ربي، نتمنى له التوفيق. جو لو باس السلام الحار ليه وكامل حبابو وصحابو الصيادين ونهار الصيادين لعائلتو. نتمنى له التوفيق ان شاء الله في حياته اليوميه وفي مجال الصيد ان شاء الله. وش نقول، الله يعلمنا ويعلمكم ان شاء الله، حتى واحد ما زاد معلم. الزينه لخاوتنا ناس ما شاء الله، ناس كبار فريمون كبير ربي سبحانه عز وجل، ناس كبار في مجال الصيد خاصة في مجال السيرف كاستينغ. بصح والله ما يبخلونا، من بينهم أجانب من بينهم كفار. مي والله بارفوا تخلع. ان ايطاليا اللي نشكرو جزيل الشكر، كورادو ميتشيلي، سي ان ايطاليان يبراتيك لو سيرف كاستينغ بلو فري سونس. جامي درت له ان ميساج في الماسنجر في البريفي، بوزيت عليه اون كاستيون واستنيتو اكثر من دقيقه. جامي بارفوا يكون في الخدمه تاعو نستحق ان موديل تاع نو دراكور ولا سير بلاص في الخدمه تاعو، يروح يدبر دي فيل ولا يدبر دي كوردون ولا سي با، يدير ليها شيما. ماشي نقول لك الله يعطيهم على حساب نواياهم، وحنا الله يعلمنا ان شاء الله ربي. مرحبا بخاوتنا، في اي تساؤل اللي نعرفه ولا نتاوي عليه مرحبا بكم. السلام عليكم.